الله يبارك. كتشوف اليوم ان شاء الله غادي ندويو على لي غارد. الناس اللي ما عارفين شنو هما لي غارد هما اون فيت ان موين باش بحال نسيكوريزيو لي روت ديالنا. الا فوزافي روماركي راه كنكريو دي باج، ما غاديش نبغيو نيمبورط كي يدخل لديك لي باج. نعطيهم ان اكزومبل بحال مثلا فيسبوك فاش كيبلوكيك مثلا شي واحد مثلا ما كيقدرش يدخل ليه البروفيل ديالو. دونك كيكون واحد لا لوجيك ديغيير كتفيريفي واش هو ديجا بلوكيك، سي وي ما تدخلش لاباج، سينو راه كتدخل. واحد القضيه اخرى دي فوا السيت ديالك كيكون ديستيني لي زادمينستراتور و دي جون عاديين. كاينين دي باج اللي كتبغي يكونوا خصيصا لي زادمين وماشي لي الناس العاديين. دونك تو دو فير هاد لا فيريفيكاسيون ياك باش الا كان ادمين يدخل ما كانش ادمين ما يدخلش. دونك لي غارد سي سامبل هاك. بعدا ديجا عندنا لا لين دو كوموند مي اون فيت حنا انا غير باش نوريكم غارد جينيريت هانت ان جي جينيريت ياك ولا غير جي غارد ولا غير جي نسميوه اوت. رماركي كاين لي هنا التيست ما عندي ما ندير فيه هاو سا ريسومبل ا سا اون فيت مي حنا ما عندنا ما نديرو في هادشي دابا. نجي نحيدوه ونكريو علامة حيت صراحة كنبغي هادشي تكري علامة في الاول. export class implement pour l'instant ندير هاد كان activate غنشرح لكم مي جو تكونوا فهمتوها. كان اكتيفيت زعما نقدر ناكتيفي لا روت. اذا كندير واحد بيتي كونستركتور هنا وهنا غنديرو بيسكو درنا هاد كان اكتيفيت خصنا نديرو هنا كان اكتيفيت وهنا كانوا دارو روت شوت وهنايا state out state snap وشنو كتقدر ترسوني هي observable ديال بوليان. سينو تقدر ترسوني بروميس ديال بوليان، سينو تقدر ترسوني بوليان. علاش؟ pour la simple raison que هنا observable يسبق يكون عندنا واحد الكومبورتمون اسينكرون. دونك خصني نمشي نعيط في لاباز دوني ياك و ça peut prendre quelques millisecondes. pareil pour les promesses. sinon يكون عندنا مثلا ان سيرفيس ديجا واجد كيرسوني البوليان باغ اكزومبل ديجا تكونيكتيت انا و ريكوبيريت لي رول ديالك ياك وعندي واحد لو سيرفيس وفي هذاك لو سيرفيس ديجا عندي واحد لا ميثود لي سينكرون ماشي اسينكرون. دونك سور بلاص كترجع ليا واش بوليان واش ترو ولا فورس. دونك كنقدر ندير نيشان ريتيرن ترو ياك. هذا من ناحيه il faut pas oublier نديرو انجيكتابل. وهنا غادي نوريكم واحد القضيه اخرى. دونك هنا سوا نديرو provided in root سوا نمشيو لهنا وناجوطيو في البروفايدر. اوكي المهم حنا نبدلو شويه نديرو هنا داكوغ. غتبقى لنا واحد القضيه اخرى نجيو لهاد كونتاكتاس ونقول لي شوف كان اكتيفيت بودكارت مزيان. فوالا نورمالمون درنا ليه ترو. اش قلنا ليه هاد لي روت تودوز هاد الباد تودوز سير فيريفي ليا فيا هاد الكارد واش زعما هنا واش ترو ولا فورس. دونك دير هنا لا لوجيك ديالك. نورمالمون هنا تقدر تكون واحد لابيل هنا واحد لابيل اكسيتيرا هو غير فيريفي ليا واش ترو ولا فورس.
on va vérifier. Pardon. دونك هنا واش نقدر ندخل لتولوز خدام. اجي نديرو دابا فولس ونشوف. مكنقدرش ندخل لها. اجي نديرو واحد القضية، غنديرو هنايا واحد البتي سيرفيس تا هو نديرو لي بروفايدرز ان هكذا. نحيدو هادشي نسميو اوت سيرفيس فيه كونستركتور وغنديرو هنايا is authenticated par default false. هنا login is authenticated نديرو لها false. logout باردون هنايا ترو هاك مزيان. دابا اجي نستعملو هداك لو سيرفيس هنا وغنديرو ليه بريفات فوالا. هنا نجي نديرو 10.hot service ونجيو هنا مثلا الهوم ندير واحد جوج ديال لي بوطون. هنا نديرو تيرن دنجر، هنا نديرو لوغين، هنا نديرو لوغاوت، هنا نديرو واحد الكليك هاك. رابيدمون نجيو نديرو هنايا واحد نجيكتيو بليطو نديرو بوبليك اوت سيرفيس اوت لوغاوت. بلا ما نكريي لي ميثود عافية ما نكريي لي ميثود مي اون فا فير فيت كدا. هانتا في الاول كنكون فولس ماشي كونيكتي، دونك عندي اون ايرور نفيريفي. عندي هنا شي ايرور فوالا هنا. دونك نحاول نتكونيكتا و نديكونيكتا ونبقاو نشوفو واش داك. دونك في الاول غنكون ديكونيكتي ما كنقدرش ندخل. اجي نتكونيكتا، انا تكونيكتيت كنقدر ندخل، انا نرجع نديكونيكتا ندخل ما يخلينيش. نتكونيكتا كنقدر ندخل داكوغ. دي فوا عاوتاني اي سو بو مثلا دابا فهمتي بحال خدمت في هاد لوكا بوليان كنرجع دابا بوليان فهمتي لا ريبونس واجدة. مي il se peut des fois يكون عندي ان ابل اسynchron is admin feature promise resolve ونقول ليه resolve ديال شنو ديال this.role est égal admin. D'accord. Bien évidemment on va simuler واحد l'appel زعما comme quoi ça prend du temps. On va dire que ça prend ça prend une seconde. ياك ونجيو هنا ونديرو is admin
هنا كنرجع لي اون بروميس كاريمون داكوغ. دونك هنا كندير ريتيرن صافي مزيان. دونك دابا انا ادمين. دونك شوف سكوند وغادي يدخل. يا ان بروبليم is admin. attends عندي شي بروبليم. دونك هنا كان عندي كيقول لي هاد ليغور فات يفالي سبيسيفي زعما شنو هي ريتيرن. دونك هنايا عندي ادمين، هذا ادمين. اجي دابا نجربو. دونك انا ادمين نفيريفي واش سافا مارشي. دونك سا برون اون سكوند وكيدخل. لاحظتو هانت اون سكوند ويدخل. اجي دابا نجربو الا قلت لي انا امبلوايي مثلا عادي ونفيريفي واش انا ادمين ونقول لي خصك تكون ادمين الا بغيتي تدخل لهنا. pour ceux qui se demandent راه هنايا معيط ليه في الكارد قلت لي return this odd service is admin وكنفيريفي. دونك هنا نزيدو ليه هاد النيو باش ما يبقاش. دونك اجي نفيريفي دابا مغاديش يدخل. نزيد باش نأكد ليكم. هنا نقول ليه is admin كتجيني واحد is admin. الا كانت is admin return to. sinon ونمشي نانجكتي هنايا الراوتر. هاد انجكتابل. باش نوريكم واحد القضيه اخرى نيت بيسكو حنا كندويو عليها. لاحظوا دابا ما غاديش تبقى خدامه. ديجا اتوندي انا نحيد لكم هذا. لاحظ معايا ديك انجكتابل. هنا طلع لي واحد ليغور. ماشي طلع لي غير لان ما غاديش يقدر انجكتي هاد الجوج وهاد هاد السيرفيس كيديبوندي على الجوج وحنا ما درناش انجكتابل. دونك نورمالمون كتطلع واحد ليغور no provider for auth guard. هذه من ناحية أخرى سي كو on va ديجا نجيو نرجعو هنايا نانجكتيو هنايا ونحيد حيدنا ديك بروفايدر. بغيت نوريكم غير واحد القضية فهمتي باش تفهمو. لاحظ معايا no provided for auth guard. ما كاينش auth guard هنا باردون auth guard حيت ماشي ديك اللي كنتهضر انا. auth guard فوالا. غنوريكم واحد القضية. اطلع لي هنا واحد اللي غيقول لي ما غاديش تقدر انجكتي. لاحظ can't resolve all parameters. علاش؟ حيت سامبلومون هنايا كنانجكتي هاد الجوج وهو مكيعرفهمش. دونك سوا نمشي ندير انجكت ياك هو يخدمو، سوا ندير انجكت و provided in ونمشي نحيدو من هنا، سوا ندير انجكت بغيتي تحيد هذا من هنا وديرو هنا. كتقول ليه انجكتي لي هذا. المهم انا ما كان زعما
جو نكونساي با هاد لا فاصون، مي بغيتكم باش تفهموا فهمتي، يبانوا لكم يكون عندكم بزاف ديال لي زالتيرناتيف ديال لي فاصون دو فير. دونك دابا نورمالمون غادي يخدم وغادي نكملو. الا كان ادمين return true، سينو غنقول ليه navigate هنا private باش نقدر ناكسيدي للديس. دابا اجي نشوفو دابا نورمالمون راه يخدم. عندي بيسي شوية تقال لأنني ملونسي بزاف د الحوايج، مي المهم نورمالمون خصو يديني دابا هو خدام لي ديبوندونس ولا خدامين، غيديني النوت فاوند. ابخي لاحظت وحدك اون سيكوند كيديني هانت اون سيكوند يديني ليها، وملي غادي نرجع هذا الادمين يدخلني للتودوز سون لو موندرو بروبليم. هانت دخلني بخير. دونك كنتمنى تكون بانت لكم الفكره. عندكم دي كيسيون نيزيتي با. الله يسر الله يوفق.